اسمع اسمع، درب عمر غني عن التعريف، عنده علاقة بالبيع والشراء، الجملة، العدد اللي بغيتي. ممكن تجي دير رزقك بحال هاد الناس اللي كيبيعوا ويشريوا بشكل يومي هنايا. كذلك اشنو اللي غنبارطاجي معاك اليوم؟ شارع محمد السادس، قيصرية البيضاء غنية عن التعريف. اجي نوريك هاد الشيء اللي غنبارطاجي معاك ديال ال réclame اللي ممكن يأهلك البيع والشراء باقل ثمن، وممكن تصور 300 درهم، 400 درهم. تكل على الله خويا، اجي نوريك اشنو اللي كاين والطريقة كيفاش انك تبدا تعمل، والطريقة كيفاش، بشحال غتشري وبشحال غادي تبيع. اذا على بركة الله متابعين هميزات شو، من جديد في الجملة كما كتشوفوا العدد اللي بغيتو كاين. مرحبا بكم في درب عمر، فين ما كنتي في ربوع المملكة ممكن تستافد. انتم راه هذا الخير هذا ديال ال réclame راه معروف، كاينين بعض الاخوان اللي كيبحثوا عليه بدقه. بشيطات، هادشي ديال العمارة ديال البريكه، الصابون، ما شاء الله. شوف ما شاء الله، راه هذا الفيديو غيكون مليء بالمفاجآت بحال هاد اللعيبة ديال الرقبه، السكوتش، السميطات. انت خويا اللي كنتي بغيت تتكل على الله، الله ييسر لك يا ربي. نتمنى نهار الاعجاب ديالك هذا الفيديو، لقاك في احسن الاحوال وتستافد. انت شوف بحال هاد المقيسات، الفيليلات، شوف ما شاء الله، قفيلات، porte-clés. هادشي راه معروف الاخوان، حيت هذه هي الوسيلة الوحيدة اللي كيديروا الاخوان باش انهم يجيبوا طريف الخبز. البريكه كيف ما كتشوفوا، هذه ديال اللي كتقاد ال signal ديال ال numérique. بالنسبة للبلاستيك حتى هو هادشي راه ما كيفوتش بعض الحوايج فيه درهم، 2 دراهم. هادي راه غتكون دايرة شي 5 دراهم في الجمله. شحال دايرة خويا هادي في الجمله؟ 6 ونص في الجملة الاخوان. هادي شحال؟ 3 ونص. هادي 3 ونص الاخوان الكبيره. وبالنسبة لهاد الرويحه هادي؟ 7 ونص. 7 دراهم ونص. نوض اخويا ترزق على الله. وبالنسبة لهاد اللعيبة ديال البريكه، البريكه بشحال كتقام في الجمله؟ شوف راه 12 ريال البريكه باش كتقام الجملة اخوان. نوضوا تخدموا، تكلوا على الله. بحال هذه ديال الركبة هذه شحال دايره؟ دايرة 5 ونص. هذه 5 دراهم ونص في الجمله. هذه كيبيعوها مولي البزاطم، ياك؟ مولي البزاطم والسماطي. اخوان راه هذا السيد هذا راه عنده الاجر في هذا الفيديو باش انه غادي يعطيك فكرة عن بعد، لانه هو اللي مقد هاد السلعة مسكين. هضرت معاه وقلت ليه بان الناس باغيين يخدموا ما عارفينش الطريقة كيفاش، وقال لي ماشي مشكل غنشارك معك في الاجر. دعيو معاه الله يسهل عليكم الاخوان، حتى هو راه كيبقى خونا مسكين. المهم هانتوما الاخوان، بحال هادي شحال دايرة اخويا في الجمله؟ 2 دراهم و25 فرنك، 45 ريال. هادي راه كتباع ب 10 دراهم الاخوان، 160 ريال. ها الا بغيتي تخدم اخويا راه تدبر على راسك وتجيب نهارك، الله يسر لك. انا كنعطيك par exemple باش انك تعرف كيفاش تخدم. هادي شحال دايرة في الجملة اخويا؟ 3 دراهم. 3 دراهم اخويا في الجمله. نوض تخدم، نوض تخدم. هاد المقيسات هادو شحال؟ 2 ونص. 2 ونص. اخوان راه هاد الشيء راه تبارك الله. بغيت نسولك على هادي ديال البريكه. دايرة شي 8 ونص. هادي 8 دراهم ونص. شوف راه فيها الخير والبركه. وبالنسبة لهاد اللصقه spéciale؟ 3 دراهم. اخوان 3 دراهم راه ما يمكنش، راه هادشي راه كثير تبارك الله. ولكن فقط اننا نعطيوكم فكرة عن بعد وتعرفوا هاد السلعة شحال كدير وتكونوا عارفين عن بعد. الصابون شحال؟ 3 75. 3 ب 75 ريال. المهم 75 ريال وحده. 75 ريال الوحده، ولكن انت كتاخذ ب 75 الجمله. ولكن الا بغيتي تخرجها تخرجها ب 10 دراهم، 8 دراهم. كندير. اخوان راه كاين ما يدار، نوض تكل على الله، نوض تخدم اخويا. بحال هاد الرويبيني؟ 7 دراهم. 7 دراهم هاد الروبيني اخويا. غنشوف، شوف ليا، شوف ليا، تبارك الله. هادي شحال؟ 4 دراهم. 4 دراهم هادي الاخوان. هادي راه خرده ديال بصح هادي، ولكن قال لك راه ما فيهاش العدد، راه غير دبر عليها هو، داك الشيء علاش ما غنسولوش عليها. وبالنسبة للدواء ديال سراق الزيت، هادي بشحال كطيح الباكيه كامله؟ 60 درهم. 60. فيها 50 وحده. هادي كطيح ب 60 درهم، فيها 50 وحده تقريبا، راه كتقام عليك بدرهم. راه كاين ما يدار الاخوان، والله الا كاين ما يدار. بالنسبة للسراج حتى هو راه كتباع باكيه. هادي ديال السراج 30 درهم، فيها 12 الاخوان. المهم انت غتاخذ فكرة عن بعد. بحال هاد البوله هادي بشحال؟ 3 دراهم. 3 دراهم اخويا. هادي بشحال كطيح الوحدة تقريبا؟ 3 دراهم، 2 ونص. 2 دراهم ونص هاد المشطه. شوف هاد المشطه راه كتخرج حتى ل5 دراهم، كطيح ب2 دراهم ونص. راه يعني راه كاين ما يدار. هادي هضر معايا على الجمله. 3 ونص. هادي 3 ونص الاخوان بالجمله. راه هاد السيد مسكين كيبيع ال détail، ولكن هو كيبسط ليا باش يمكن لك انت اخويا تكون في دارك وتفهم الطريقة كيفاش تخدم في هذا المجال هذا. وراه كاين الاخوان اللي كيعرفوا هذا الشيء بدقه. الهدف ديال هميزات الشوهه انها تقرب لك السلعة عن بعد. كيف ما قلنا، شوف العدد راه اللي بغيتي كاين. هذا راه درب عمر خاص بالجمله الاخوان، اللي بغيتي غتجي تلقاه هنايا. شنو هذا المعلم؟ ند ند. ند. يا 30 واحد. 30 واحد. 2 ونص، 2 ونص. هادي 2 دراهم ونص الاخوان. راه ما كيقدرش مسكين يقول لي الثمن، لان كاينين الناس كيشريو من عنده دابا، بحال اللي كنحرجهم اللي كنسولوا على الثمن الجملة باش يفهموا الاخوان. حنا راه دائما الفيديوهات ديالنا بالنية وبالصدق معاكم باش انكم تفهموا، رغم اننا كنلقاو بزاف ديال المشاكل، ولكن الحمد لله اننا كنخدموا مصلحة وليدات الشعب، مصلحة خوتنا وخواتاتنا. معلم، شحال دايرة بالجملة؟ ها؟ هادي شحال دايرة بالجملة؟ هادي غنسول لكم عليها. عرفت عرفت. 5 ونص، 5 ونص. اخوان هادي 5 ونص. شوف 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 اخويا، راه كاين ميدار، وكيف ما شفتي راه كنحاول بقدر المستطاع كنسول لكم، لان ها انتم شوفوا بنادم راه واقف كيتقداو عباد الله، وانا تنحاول نسول لكم على الاثمنه باش تفهموا شنو اللي كاين. اجي تفهم. ما بقاوش. لا مليح، راه مليح هذاك، مليح والله، راه 260، والله الا 200. فيها جوج. ومليحه ودخلت، هذا اللي كنبيعوه الناس بحال الوجه. غادي نسول لكم على الطورنوفيس هذا وهذا. راه 15. هذا راه كيشعل فيه الضوء، وهذا الطورنوفيس ميريكان عادي. صافي درتي اللي بغيتي لقيت. واحد الناس كتشري بثمن اخر، وحنا كنسولوا على ثمن الجملة. راه كاين الفراك الفراك. مشكل. هذه 10 دراهم. طابليه ب 10 دراهم الاخوان، شوفوا فوقيه عفوا ب 10 دراهم. شوف والله الا كاينه الهوته بصراحه. هو معايا في ودني هذا. هذا ما كاينش، هذا 2 دراهم. اخوان هذا 2 دراهم. واحد اخر ب4 دراهم ما كاينش. كاين واحد اخر ب4 دراهم. كيف ما قال لكم هذا راه كان والله الا دار معايا الفرق زوين الصابون. باش كيقول لي الاثمنه ديال الله يرحم الجملة. لك الوالدين. انتم شوفوا الاخوان، شوف راه عباد الله اخويا، الا كنتي بغيت تخدم وكنتي بغيت ترزق على الله، راه الناس كتضرب 300 درهم، 400 درهم في النهار. غير خصك شوية تصبر مع هاد السلعة هادي باش انك تقدر تجمعها. كيف ما شوف على الدواء ديال البرغوث، كاين شحال ديال الحوايج. هذا راه 10 10. هادشي هذا راه الدواء، الناس كيقلبوا عليه. كولا ديال سراق الزيت. كولا ديال سراق الزيت عفوا. ديال الفيران. ديال الفيران. ها هو الفارش، شوف راه الناس كتخاطف على هاد السلعة الاخوان. اذا غادي نكتفيو بهذا القدر لان غادي نديروا احراج. هانتوما كتشوفوا الناس راه كيتقداو، وجينا للبلاصه ديال الجملة باش اننا نضيعوا الوقت لهذا السيد ونقولوا ليه اعطينا الاثمنه ديال الجمله. بزاف عليه هذا الشيء هذا، وما غاديش نقدروا ناخذوا من الوقت ديالو اكثر من القياس، لان الناس كتجمع العدد وكتجمع السلعة باش تمشي ترزق على الله. بحال هذا السيد هذا الله ييسر ليه الامر، كيف ما كتشوفوا عطانا مسكين الوقيته باش انه يبسط لخوتي وخواتاتي عن بعد يكونوا عارفين السلعة شحال دايرة، وعارف تقريبا شحال ديال راس المال اللي يقدر يكفيه. نتمنى ينال الاعجاب ديالك هذا الفيديو ولقاك في احسن الاحوال وانت كتشوف هذا الخير هذا، وكذلك تكل على الله تنوض تخدم. شرف لينا اننا نعطيوك السلعة ونعطيوك الاثمنه ومن المصدر الحقيقي ديال الجملة. اذا غنكتفيو بهذا القدر وغنوضعوا ما غنديرش الرقم عفوا، فقط غتبقى فكرة وغنقولوا شكرا، تحية للجميع.